من هو الشخص المعرض لحوادث السير أكثر ب7 أضعاف؟ إنه المصاب بانقطاع النفس، الانسداد النومي، توقف التنفس أثناء النوم، ومن أعراضه الشخير، وذلك لأن النوم الصحي السليم والعميق يكون شبه مستحيل، فيكون عرضة للنوم أثناء القيادة. الجدير بالذكر أن عدة دول حول العالم لديها قوانين تحظر حيازة رخصة قيادة في مجال النقل العام، مثل التاكسي، الباص، الشاحنة، وسيارة الإسعاف، إلا إذا تبين خلو الشخص من أي اضطرابات نومية، ومن ضمنها انقطاع النفس الانسدادي النومي. وفي بعض الدول حتى حيازة رخصة قيادة لمركبة خاصة مقرون بذلك.